تم إضافة ميزة جديدة بهذا الإصدار، وهي عملية البحث الصوتي. بالإمكان البحث عن أي مشترك عن طريق عملية البحث الصوتي. موجود في خانة البحث، أضغط على هذا الزر محمد، ظهر كل الأسماء باسم محمد. كذلك تم إضافة عملية البحث الصوتي عن طريق عند إضافة المشتركين. نضغط على البوردات، أي بورد، إضافة المشترك. بالإمكان نكتب الاسم عن طريق البحث الصوتي، محمد سعيد. تم إضافة المشترك محمد سعيد، فقط تضغط على عدد الأمبيرات وإضافة المشترك.